السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. افتتح العرض بكودي رودز دخل ليه الحلبة بيقول إن أنا ممكن أتكلم عن شينسكي ناكامورا واللي هعمله فيه، لكن خليني أركز أكتر على رويال رامبل بما إنه قرب. وقبل ما يكمل كلامه دخل درو ماكنتاير وقطعه وقال لي كودي رودز انت بتتكلم على رويال رامبل، المفروض ان انت عمال بتتكلم عايز تخلص القصة بتاعتك وان انت عايز تفوز بالحزام. انا شايفك بتتكلم كتير وبتدخل بتضحك وابتسامتك السمجة واللي انا بحبهاش. انا كنت متعود اعمل زيك وبضحك زيك كده، بس انت محتاج ان انت تطور من نفسك علشان توصل للهدف بتاعك. احنا كنا قبل كده مع بعض في WWE، وكنا حتى فريق مع بعض، لكن الفريق ده ما طلعش للمستوى اللي احنا كنا عايزينه. علشان كده احنا الاتنين سيبنا WWE وخرجنا بره ورجعنا اقوى بكتير. فحتى اخر ماتش انا فاكر ان انا لعبته هنا في WWE كان معاك ضدك انت يا كودي، وانا فاكر ان انت قلت لي بعد الماتش ان انت هتكون صاحب لقب عالم في المستقبل. ودلوقتي انا فعلا بطل العالم في حاليا مرتين. لكن انا شايف ان انت هتوصل للمرحلة دي وهتكون اول واحد في عيلتك ان تفوز بالبطولة دي، لكن محتاج تطور من نفسك. فكودي رودز رد عليه وقال له ان في اختلاف اكيد بيني وبينك. انت يعني لما خرجت من الدبليو دبليو اي ورجعت، انت دلوقتي بتتكلم يعني مش مهتم بالفرصة التانية بتاعتك زي ما انا مهتم بيها، وان انا عايز احقق اللي انا عايز اعمله او اللي انا بحلم بيه في الفرصة التانية دي. لكن انت عمال مجرد بتعترض على كل حاجة وبترمي اللوم على اي حد، داميان بريست، على اي شخص تاني، على جيمي اوسو، ايا كان هو مين الا نفسك. ولو فاكر اخر ماتش لعبناه مع بعض مين اللي كسب؟ انا كسبت في الماتش ده. وسابه كودي رودز وخرج من الحلبة ومشي. وده كان السيجمنت الافتتاحي، كان برومو كويس بين الاتنين، خد وهات جميل ممتاز. فعجبني بصراحة الافتتاح بتاع العرض. رحنا بعد كده خلف الكواليس ل ارتروس قاعد بيبيع تيشيرتات ذا جاجمنت داي. جاله داميان بريست وقال له انت بتعمل ايه؟ انت بتبيع التيشيرتات بتاعتنا في الجراج، يعني ده مش ما يصحش خالص. فارتروس قال له انا ببيع التيشيرتات وده نصيبك من الفلوس، واداله فلوس. وايه دايما بريست قال له خلاص بيعهم، بس ايه ما تعليش صوتك يعني عشان ما تفضحناش وسط الروستر وكده. وقال له في مباراة الليلة، طبعا مباراة بين داميان بريست وفين بالر ضد ذا ميز وارتروس. قال له في مباراة الليلة ما تعملش تاج ان او ما تسلمش لذا ميز، خليه هو اللي يلعب وما تدخلش انت في المباراة. فارتروس قال له تمام وغمز له مش فاهم هو فاهمها ازاي، بس غمز له ومشي داميان بريست. بعد كده رحنا لمباراة بين دي اي واي ضد جي دي ماكدونا ودومينيك ميستيريو. لعبوا مباراة ممتعة بصراحة، كانت مباراة رائعة استمتعت بها جدا جدا. وفي الآخر فاز في النهاية دي اي واي. علشان نروح بعد كده خلف الكواليس لآدم بيرس واقف مع اندي هارتويل وكانس لوري علشان يجوا لهم تشيلسي جرين وبايبر نيفن يقطعوهم. يقولوا لآدم بيرس ان احنا، انت لو بصيت على المباراة بتاعتنا الماتش اللي فات الاسبوع اللي فات، ان احنا اصلا كنا المفروض نفوز في المباراة دي، لكن الحكم اللي انت اخترته كان بطيء جدا في العد ما احتسبش الفوز ده لينا. فقال لهم انتوا ما خسرتوش يعني بسبب الحكم، انتوا خسرتوا بسبب ان الحكم عدى عدتين بس لما انتوا كنتوا بتثبتوا. وهم طبعا طلبوا ان هم يلعبوا ريماتش تاني. قال لهم مفيش ريماتش تاني، انتوا ده كان اخر ريماتش ليكم وانتوا يعني اهدرتوا الفرصة. فاندي هارتويل قالت لها انت يعني عمالة بتتكلمي كتير وبتطالبي بيه يعني بطولة او مباراة ريماتش على اللقب، احنا احق منها. وادم بيرس قال لي تشيلسي جرين ان اندي هارتويل وكانديس لوري احق بالفرصة دي. ف
هم الأحق بالألقاب، فقالوا خلاص نلعب مع بعض مباراة الليلة، ليه لأ؟ فآدم بيرس قال لهم خلاص الماتش ده اتحدد، ورحنا للمباراة بينهم، طبعا بين إندي هارتويل وكانديس لوري ضد تشيلسي جرين وبايبر نيفن. وكانت مباراة سريعة فاز فيها إندي هارتويل وكانديس لوري. بعد كده رحنا خلف الكواليس دي ذا جيرمن داي. كانوا بيسمعوا برومو دي نايا جاكس بتقول إن هي هتفوز في الرويال رامبل وهتفوز على أي امرأة تقابلها. فريا ريبلي سمعت البرومو ده وقالت إن أنا مش قادرة أستحمل أكتر من كده على اللي بتقوله نايا جاكس، ووقف اتكلم داميان بريست مع ذا جيرمن داي. فين بالر بيقول لداميان بريست أنت كنت فين؟ قال له لأني انا الوحيد اللي انا بهتم بالكلام اللي بيقوله درو ماكنتاير علينا، فانا رحت لادم بيرس واشوف ان انا عايز العب مباراه ضد درو ماكنتاير. وفعلا اتحددت مباراه بينهم الاسبوع القادم. وجيدي ماكدونا قال له احنا عايزين المفروض ان احنا ننهي على ارتروس الليله دي. فدايما بريست قال له انت المفروض يعني تفكر اقل في ارتروس وتفكر اكتر في يعني الماتشات اللي انت بتخوضها، حتى انت خسرت النهارده. ففين بالر قال له انت بتدافع عن ارتروس؟ قال له انا مش بدافع عنه، بس هو بيعمل او بيكسب لنا بعض الفلوس، ووراهم الفلوس اللي اداها لارتروس. فقال لهم المفروض انتوا كمان تدوروا على ارتروس عشان تاخدوا نسبتكم من الفلوس. جيدي ماكدونالد بيقول له انا فين حصتي؟ قال له اسمك مش مكتوب على التيشيرت، فما اعتقدش انه ليك فلوس. بعد كده رحنا لجونتر. رجع من الغياب ووقف في الحلبة واتكلم، قال اني انا اطول حامل للقب القارات وهدخل الرويال رامبل علشان السنة اللي فاتت انا دخلت رقم 1 وفضلت للآخر وخرجت على آخر واحد فقط من الحلبة. فالسنة دي أنا هدخل وهفوز بالرويال رامبل علشان أتصدر المين ايفنت بتاع راس المنيا. وكلم شوية على لودفيك كايزر وقال له أنا شفت اللي أنت عملته في الأسابيع اللي فاتت، وإن أنت ضربت كوفي كينغستون، وده الشخص اللي أنا كنت عايزك أصلا تبقاه من زمان، وإن أنت فعلا اتطورت. فقاطعهم اكزيفير وودز دخل ويتكلم مع لودفيك كايزر وقال له بعد اللي حصل منك ضد كوفي كينغستون الاسبوع اللي فات انت كده عندك مشكله معايا، وانا مش هسمح لك انك تخلي كوفي كينغستون يغيب الاسبوع ده بسببك، فانا هلعبك في مباراه. ايه رايك يا لودفيك؟ ولا انت لسه محتاج تاخد راي الرئيس بتاعك؟ سابهم جونتر ومشي. ودولفي كايزر قال لي اكزيفير وودز انا اللي عملته في كوفي كينغستون ده مجرد جزء بسيط من اللي هعمله فيك الليلة دي. وافق على المباراة واتلعبت المباراة بينهم، لكن لم تكتمل المباراة لأن اكزيفير وودز ضرب لودفيك كايزر بالكرسي، فالحكم لغى المباراة ديسكواليفيكيشن. وجزيفير وودز حاول يضرب لودفيك كايزر بالسلم الحديدي زي ما عمل في كوفي كينغستون، لكن هرب لودفيك كايزر ومشي. بعد كده رحنا لبرومو من بيج برونسون ريد. اتكلم وقال برومو غامض، قال فيه في واحد هنا شايل لقب من فترة، وانا اللي هخلص او انا اللي هاخد اللقب ده منه. بس انتهى البرومو على كده. فمعرفش بيلمح على مين، ممكن رومان، ممكن لوجان بول، ممكن سيس، ممكن جونتر. هنشوف مين هو يقصد في الأسابيع القادمة. بعد كده رحنا ليه لقاء مع اكزيفير وودز. المذيع بيسأله بيقول له انت ايه اللي عملته في لودفيك كايزر ده؟ فقال له انت متوقع ايه مني؟ فجاله لودفيك كايزر من وراه وبدأ ضرب فيه علشان يجيله جيني اوسو يتدخل ويمنع لودفيك كايزر ان هو يضرب اكزيفير وودز. فيعني غريبة ان جي يتدخل وينقذ اكزيفير، بس هنشوف تبعات ده في الاسابيع القادمة. بعد كده رحنا لمباراة بين اكيرا توزاوا ضد ايفار من ذا فايكنج ريدر. ولعبوا المباراة. استحوذ طول المباراة ايفار على زمام المباراة، لكن شفنا ان ماكسين دوبري لخمت ايفار وخلت اكيرا توزاوا يعمل تثبيت سريع، وفاز اكيرا توزاوا بالمباراة. عشان قبل ما يحتفلوا
تدخل فالهالا تضرب ماكسين دوبري ويضرب ايفار توزاوا ويضربوهم ويقفوا في الحلبة منتصرين، علشان بعد كده نروح خلف الكواليس لألفا أكاديمي واقفين وبيقولوا لأكيرا توزاوا أنت يعني أحسنت وعملت مباراة كويسة وفزت عليه، هو مجرد يعني واحد خسران ومش طايق الهزيمة فعشان كده عمل فيه كده. جات لهم ايفي نايل وقالت لهم ان انا هروح اتكلم مع ادم بيرس على اللي حصل ده وهنتقم من فالهالا، وفعلا اتحددت ما بينهم مباراة في الاسبوع القادم فالهالا ضد ايفي نايل. بعد كده رحنا للحلبة علشان تدخل ريا ريبلي وتتكلم عن البرومو اللي عملته نايا جاكس، وتقول لنايا انتي بتتكلمي كتير وعمالة تقولي انها هفوز، انا اتمنى ان انتي تفوزي بالرويال رامبل وتختاريني انا، لان انا عايزاكي تختاريني علشان اثبت للعالم ان انا افضل منك. فقطعتها باكي لينش ودخلت وقالت لي ريا ريبلي كان في مقارنات كتير بينا زمان، لكن انا دلوقتي بعترف ان انتي دلوقتي افضل مني، وانا عايزه اثبت لنفسي غلط ان انتي افضل مني، فان انا اثبت لنفسي ان ده غلط لازم اخد منك اللقب بتاعك، وانا هدخل رويال رامبل وهفوز فيها وهاجي العبك على اللقب بتاعك. فريا ريبلي قالت لها انا اكتر واحده متمنيه ان انت تفوزي بالرامبل اكتر من نفسك شخصيا علشان نقابل بعض، وقالت لها اشوفك في الرويال رامبل ومشيت ريا ريبلي. بعد كده رحنا ليه لقاء مع سيس رولينز، المذيعه بتساله على مباراته الليله ضد جندر مهال اللي هيدافع فيها عن اللقب بتاعه، فقال ان انا زي ما قلت آه، مدافع عن اللقب بتاعي آه، كل اسبوع لو اقدر، وان انا مش بخاف على اللقب بتاعي واستخبى واجري، لا انا هدافع عنه عادي زي ما انا قلت عشان اوصل بيه لراس المنيا. وبالنسبه لجندر مال انا لعبته قبل كده، دي مش اول مره، لكن قبل كده ما كانش لسه جندر مال اللي احنا عارفينه دلوقتي. دلوقتي انا هلاعب بطل ل WWE سابق، فمش نفس الشخص اللي انا لعبته قبل كده. بعد كده رحنا لمباراة بين فين بالر وداميان بريست ضد زاميز وارتروس، وقبل المباراة ما تبتدي ارتروس بدأ يوزع الفلوس بتاعة التيشيرتات على ذا جاجمنت داي. جيدي ماكدونالد قال له فين نصيبي، قال له انت لازم الاول تنضم للفريق، ولعبوا المباراة. بدأ فين بالر يضرب في ارتروس، لكن ارتروس قال لداميان بريست مش ده اللي اتفقنا عليه، مش انا ما اتفقناش ان انا اتضرب وجسمي يوجعني كده. هو تقريبا فهم الاتفاق غلط، لان يعني دايما بريست قال له ما تعملش تسليم في المباراة، لكن هو اصلا بدأ المباراة. فالمهم ان في الاخر فاز ذا جاجمنت داي بالمباراة. رحنا بعد كده للقاء مع جندر مهال، اتكلم فيه وقال ان انا مركز جدا وهفوز للادي بالورلد هيفي ويت شامبيونشيب من سيس رولينز، وهثبت للعالم ان ذا مودرن داي مهراجا لسه موجود زي ما هو واقوى من الاول. بعد كده رحنا لمباراة بين شينا بيزلر وزو ستارك ضد ناتاليا وتيجان نوكس. لعبوا مباراة كانت كويسة، وأثناء المباراة شفنا إن قيدا كارتر وكاتانا تشانس أبطال التاج تيم كانوا بيتابعوا المباراة من خلف الكواليس، لكن شفنا في نهاية المباراة حركة إغضاء من شينا بيزلر على ناتاليا خلتها استسلمت، وفاز فريق شينا بيزلر وزوي ستارك. بعد كده حددت مباريات الأسبوع القادم. طبعا سي ام بانك هيرجع في الأسبوع القادم وهيواجه كودي رودز وش الوش، مش في مباراة لكن أعتقد هيبقى برومو. وبرضه زي ما قلت درو ماكنتاير هيلاعب داميان بريست، وايفي نايل هتلاعب فالهالا، وتشاد جيبل هيلاعب ايفار من ذا فايكنج ريدرز. بعد كده رحنا للمين ايفنت، مباراة الورلد هيفي ويت شامبيونشيب بين جندر مهال و سيث رولينز. شفنا جندر مهال داخل مع اندس شير الفريق بتاعه الهندي، وشفنا المباراة اتلعبت. شفنا أثناء المباراة دخول من داميان بريست، وفضل يتابع المباراة من جنب الحلبة علشان لو عايز يعمل كاشين في أي وقت أو صرف الحقيبة. وكان هيعمل فعلا في فترة أثناء المباراة لما كان الاتنين
جندر مهال وسيس رولينز واقعين الاتنين على الحلبة، لكن جاله درو ماكنتاير ووقفوا ان هو يعمل صرف للحقيبة، بدأوا يضربوا في بعض لحد ما خرجوا هما الاتنين بره. وشفنا ان في الاخر سيس رولينز فاز على جندر مهال واحتفظ بلقبه علشان هيروح بيه لرويال رامبل. وانتهى العرض على كده. العرض كان فيه بعض الحاجات الكويسة وهي عجبتني، بعض المباريات كويسة زي مباراة دي اي واي، كانت مباراة كويسة جدا. وبرضه المين ايفنت كان كويس، والسيجمنت الافتتاحي برضه كان برومو يعني حلو جدا بين كودي رودز ودرو ماكنتاير. فتقييمي لعرض ماندي نايت رو هو 7/10. قولوا لي انتوا ارائكم في التعليقات، واشتركوا في القناة لو مش مشتركين، واعملوا لايك للفيديو. وبس ده كان كل اللي عندي. الفيديو النهاردة كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.